اهلا وسهلا بكم في مطبخ وتدابير ام جاد. جيتكم بوصفه الكراتا، شوفوا كيف جات بنينه تهبل هايلة. نبدا في الوصفة على بركة الله. نبدا اول حاجة ب la sauce béchamel. ندير في كسرونه ولا في وعاء، ندير فيه ملعقة زبدة، نخليها تذوب. بعد اللي تذوب نضيف عليها ملعقة فرينه، نذوب نخلطها مليح مع ديك الزبدة، ونضيف هنا الحليب. الحليب ضفت كوب ونصف، ومن بعد نخلط كامل ب le fouet مليح مليح باش هذيك الفرينة تتفتح لي مليح. بعدها نضيف الملح، قرصة ملح، ونبدا في التحريك المستمر. بعد اللي توجد لي نضيف عليها la crème fraîche، وبعد اللي نزيد crème fraîche نزيد قطعه من الجبن ونخلط مليح مليح. نجيب هنايا ال moule تاعي ندير فيه la sauce béchamel. عندي بطاطا، عندي الحشو اللي درته معكم في فيديو سابق في حشوه البوراك. هنايا نستف البطاطا تاعي في ال moule، بعدها نضيف شوية la sauce béchamel باش تجيني هذه الكراتا مفرمجه من الداخل، الله الله ما تجينيش ناشفة. بعدها نضيف الحشو، وهنايا ضفت fromage gouda. اللي ما عنده جوده يزيد فرماج مبشور ولا اي فرماج متوفر عنده. بعد اللي ضفت fromage gouda هنايا زدت طبقه من البطاطا، ستفتها كامل، زدت عليها la sauce béchamel، درت لها fromage râpé من الفوق، دخلتها لل four طيب. هنا بعد اللي طابت لي هذه هي النتيجة. صحة فطركم، صحة رمضانكم، نتلاقاو في وصفات اخرى.